صحة فطوركم. درت لكم بوراك بالسلق والبطاطا، بوراك بالبطاطا والسلق يجي هايل كي المسك. شوفوا درت مغرفه كبيرة تاع الزيت، دوك نزيد لها بصله مقطعه صغيرة صغيرة. Donc voilà، شوفوا les amis، زدت لها زوج سنات تاع الثوم، نقلي هكا très très bien البصل بالثوم. شوفوا les amis، زدت لها السلق، déjà كنت طيبته، قطعته صغير صغير وطيبته. هاي لك شوفوا une cuillère تاع la farine، برزحها كامل ونخلطها très très bien باش تدخل في السلق. Voilà، زدت الملح، فلفل الكحل وشوية جوز الطيب. دوكا زدت لها 3 grandes cuillères تاع la crème fraîche. تجي بزاف بزاف بنين هاد السلق. دوكا واش نضيف له؟ ال combo، نضيف له le thon، le thon. شوفوا، je mélange comme ça très très bien. ال thon مع السلق يجي بزاف بزاف بنين. وهاوليك السلق تاعنا واجد. هاد الخليط يجي بزاف بزاف بنين، ننصحكم تجربوه والبوراك ديالكم يجي يشهي. Donc voilà، هاوليك الخليط ديالي. شوفوا السلق مع ال thon جا هايل ما شاء الله. وهذه البطاطا غليتها، زوج حبات كبار تاع البطاطا غليتهم. وهاوليك الخليط ديالنا les amis، السلق مع البطاطا مع ال thon يجي بزاف يشهي. دوكا نعمرو هاد البوراك ديالي. هاي لك ندير مغرفه كبيرة هكا، نستفها très très bien. نزيد ال fromage portion، هنا نقطعو هكذايا. هكا شوف، نجيب هكا باش تجي متساوية مستقيمة، يجو كامل كيف كيف. ها ومن بعد تجيب هدايا هكذا، نضغط عليها هنا من تحت، نزيد نضغط هكذا هكذا. هايلك البركة ديالنا. كيحبوا يديروا لها هنايا الفارينه، انا دوك ندير لها من بعد شوية فارينه والماء باش تشد هكذايا. نزيد لها ال fromage، fromage portion. دوكا باش تجيني مستفه الله الله، نغلق هكذا، نزيد نغلق هكذا. ها et voilà، هاي لك البوراك تاعنا. هاوليك البوراك، شوفوا من الداخل ما شاء الله très croustillant، ال fromage aussi.